السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي وفي احسن الاحوال. شحال اليوم في رمضان؟ اليوم 12 في رمضان. راه غادي والله، والحمد لله على كل حال. كيف ما كنقول لكم ديما، هذه هي الدنيا، ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. جيت نشارك معكم الفطور ديالي هذا النهار المتواضع. خليكم معايا. كما قلت لكم اخوتي، جيت نشارك معكم الفطور ديالي هذا النهار. هانتوما هادي بيتزا. نتمنى تكونوا كتسمعوني، ما كنتش كنهضر غير بشويه. هانتوما هاد البيتزا الصراحة ما درتهاش هاد النهار. هاد النهار ما درت حتى شي حاجه، ماشي ما درت حتى حاجة كاع. حاجة وحده اللي درتها هي هاد العصير هذا، مازال حتى ما طحنتوش باش نكونوا واضحين. كما قلت لكم هذا هو الفطور ديالي هذا النهار. ها هو، هانتوما نجي قبل الضو بيتزا. هاد البيتزا هادي الصراحة نتوما عارفيني دابا انا مريضه. البارح مورا المغرب انا ما فطرتش مزيان، يعني داك الطاجين ما دقتش منه كاع نهائيا. مورا المغرب ما نكذبش عليكم درت واحد ال flan وجلست واحد شوية وطاحت لي على بالي عجبني ندير بيتزا. نقول لكم الصراحة تشهيت باش ندير البيتزا. نضت درتها الصراحه، درتها في الليل وكلينا اللي كتب الله مع السحور مع ال flan. يعني راكم عارفين ما غاديش ناكلو كلشي. سمحوا لي اخوتي، كما قلت لكم ما غاديش ناكلو كلشي، يعني مع ال flan والبيتزا كلينا ال flan، كلينا شوية ديال البيتزا. الله يجعل البركة. اللاطه ديالي راها كبيرة، راكم كتعرفوها القديمة اللي عندي ديما راها كبيرة، يعني درت في هاد اللاطه نيت. وبقات لي هاد البيتزا هادي، بقى لي في هاد الطبيصيل هاد شوية هذا، كاينه غير انا وزياد، ف يعني راه قادانا هادشي اللي كاين. كاين واحد شوية ديال الربيع هنايا، شوفوا صراحة عجبني وعجبني نتصور مع هاد النهار. هانتوما كما قلت لكم دابا غادي ان شاء الله ندير هاد البيتزا ديالي، ها هي غادي نديرها في اللاطه باش تسخن. هذا هو الفطور ديالي هاد النهار. راني قلت لكم اي حاجة غنشاركها معكم، نهار ندير الفطور غنشاركو معكم، ونهار ما نديرش الفطور غادي نشارك معكم فيديو ان شاء الله. يعني كما قلت لكم دائما غنشارك معكم، راه دائما غنشارك معكم. دابا راه ضروري غادي نديروها تسخن، يعني ما غاديش نقدروا ناكلوها هكاك باردة. دابا راه المغرب قربات، عاد نت باش نديرها تسخن. المعينات ديالي الصراحة كلشي مغسول، ما عنديش المعين كاع. هانتوما ال potager ديالي نقي، البوطه ديالي حتى هي ممسوحة نقية. الحمد لله، يعني ما عندي والو. حتى مورا الفطور ان شاء الله عاد غادي ندير الحريره، نديرها يعني نتسحر بها، وداكشي اللي بقى ان شاء الله عاوتاني الغدا. هادشي اللي كاين. دابا غادي نديرو اللاطه ديالنا في الفران. هانتوما بسم الله. نشعلو البوطه ديالنا. هانتوما راني شعلت عليها بوطه، ودرتها تسخن. دابا ان شاء الله غادي نديرو واحد شوية ديال التميرات. اش كدير زياد؟ اش كدير؟ بصحتك ولدي. زياد راه كياكل الكاطو ديالو. قول لهم السلام زياد. سلام. قول لهم نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نكون بخير وعلى خير ان شاء الله ربي. ديروا like و partage. واجي اجي كمل الهضرة. ديروا like و partage. ديروا like و partage هكا، برافو. الله يحفظ لكم يا ربي وليداتكم حتى نتوما. هنايا كما كتشوفوا عندي هنايا التمر والشباكيه. نزيدو واحد الشباكيه هنايا فرصة ديالها. هانتوما كما قلت لكم التمر والشباكيه. الطبيصيل ديالنا هو كيتسنانا حتى نديرو فيه ان شاء الله البيتزا، بيتزا والعصير. الله يجعل البركة. راهم حتى هادو راه كيشبعوا. علاش نشقيو راسنا وحنا راه عندنا، يعني عندنا ما نديرو، عندنا ما يتنكل. الله يجعل البركه. هنا قرعه الماء درتها في الفريكو باش تبرد مزيان، باش نطحن بها العصير. صراحة درتها من قبيلة باش تبرد مزيان كما قلت لكم، ونطحن بها العصير. اسمحوا لي، الضو كان عندي ناقص كما قلت لكم. دابا ان شاء الله يا ربي هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما خوتي راني حطيت هنا التليفون باش نطحن العصير. درت هنايا ال fraise والتشين، كاين اللي كيقولوا التشين، كاين اللي كيقولوا الليمون. صافي، هنا هاد الماء راه بارد glacé. راكم عارفين هكا مع الصيام الانسان كيبغي شي حاجة باردة. دابا ان شاء الله يا ربي غادي نديرو له سنيده ونرجع معكم. اسمحوا لي خوتي، طاح لي التليفون. هانتوما نديرو هنا سنيده وان شاء الله نطحن العصير ونرجع معكم. ودابا خوتي ما ساليت رجعت معكم باش نوريكم الفطور ديالي ان شاء الله يا ربي. وما تنساوش like و partage، الله يحفظكم من كل شر ان شاء الله. دابا نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا البيتزا ديالي ملي سخنات. نتوما خوتي البيتزا ملي سخنات ها هي. نتوما نتمنى يعجبكم الفطور ديالي هذا النهار اخوتي. وهنايا كاين العصير اللي درت، كاين هنايا داك تيبان، كاين هنايا الشباكيه والتمر، وكاين هنايا زياد الله يرضي عليه يا ربي ويحفظه. ودابا خوتي رجعت معكم بعد ما جلست نرتاح شوية، حيت شي كنوقف شوية كنعيا واخا ما درت والو هاد النهار. ساليت. هانتوما ها البيتزا ديالي بعد ما سخنات تبارك الله، جات زويونه وفنه وتبارك الله. راه هذا فطور ماشي بالضرورة نعمرو الطبلة باش تما كنفطرو، كلشي كيشبع بحال اللي كيعمر الطبلة بحال اللي ما كيعمرهاش الصراحة. الله يرزق يا ربي كل واحد. هادو كما قلت لكم شنو سميتهم هادو، يا ربي تفكرنا في الشهادة يا ربي، petits pains وقيله ولا ما نعرفش حليوات. المهم دوك اللي كيكونوا مقرمشين. وهذا العصير الصراحة كيجي زويون، ها هو. نخوي معكم واحد الكاس باش تشوفوه كيفاش كيجي هذا العصير. بسم الله. هانتوما شتي كيجي ثقيل تبارك الله ما شاء الله. هادشي اللي كاين، نتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله يا ربي هاد النهار. كنشكركم بزاف اخوتي على المشاهدة ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم زوينين. واخا كما كنقول لكم ديما راه ما كنستافد والو من هاد اليوتيوب، كما كيقولوا المهم هو المشاركة وصافي. ها انتم هنا الشباكيه والتمر. وكما قلت لكم كان هذا هو الفيديو ديالي هذا النهار. ما تنساوش اخوتي like و partage، الله يحفظكم من كل شر ان شاء الله يا ربي، والله يجعلها في ميزان حسناتكم. وشكرا شكرا لكم بزاف والله، نتوما اللي كتشجعوا كما قلت لكم، نتوما اللي كتشجعوني باش كنزيد نحط لكم فيديوهات. وكنتمنى ان شاء الله يا ربي وتهلاو فراسكم اخوتي، وبسلامه عليكم.